هسه احكي. انا كمرشح كمحافظ بالديوانيه اريد مثلا منجزات تسويها داخل المحافظة، مثل مجاري مثلا تبليغ، مثلا وجبة، مثلا الشوارع نسوي لها مجاري وبعدين ننفذ لها الزبالة. هاي الزبالة بالديوانيه شنو؟ الزبالة مثلا ما اريد زبالة بالديوانيه، والواحد اذا ما متزوج ازوجه هيك. ومثلا وجبة ليش ماكو؟ وجبة ليش ماكو؟ بعد مثلا انت رشحت على منصب محافظ، منصب كمحافظ مثلا احكي ليش ماكو وجبة؟ وجبة ليش ماكو؟ وننفذ لكم هنا المجاري بالديوانيه مثلا. ايه هسه ايه المجاري ليش ماكو؟ مجاري ليش ماكو؟ انت راح تفوز بمنصب محافظ؟ ايه انصب منصب محافظ راح تفوز؟ نعم. أي. بس اعتبر مثلا الشوارع هاي ليش ما اسوي لها مثلا مجاري؟ مجاري النسوان مثلا اكو مثلا ما تتزوج نزوجها، مثلا اذا تتزوج نزوجها هيك. فاريد احكي يعني هموم الوادي ماني، واريد اسوي لكم المحافظة ممتازة. ايه مثلا ايه. زين استاذ، إيه. انت شلون تشوف الشعبية مالتك راح تفوز الشعبية؟ انا افوز لانه اكتب هموم الناس انا. إيه. مثلا واسوي لكم المحافظة ورده، ورده اسويها والله العظيم. بعد وان شاء الله تفوز بالمحافظة. ان شاء الله افوز بالمحافظة. ايه بعد مثلا بعد إيه. شنو مشاريعك؟ مشاريعي اسوي هنا مجاري بالديوانيه، مجاري مثلا واحد ما متزوج نزوجه مثلا. زين هم راح تعين قرايبك لا لا، اعين الحق، اعين الحق انا، انصر الحق يعني. واريد الديوانيه تطلع مثل ورده، ورده شلون ورده مزهيه هيك. ان شاء الله ان شاء الله. ايه مرشح انا محافظ واحكي لكم كحكومة يعني. مثلا نريد مثلا وجبة كاملة، التمن العنبر ليش ما يجينا مثلا؟ تمن العنبر ليش العنبر ما يجينا؟ ما يجينا. اي والله مثلا التمن العنبر ليش ماكو؟